السلام عليكم، مرحبا بكم معايا اليوم. ان شاء الله غادي نقدم لكم حلوه الفطير بقوام الشباكيه. صراحه كتجي زوينه وكيجي المذاق ديالها بحال الشباكيه. ندوزو ان شاء الله باش نتعرفوا على المقادير ديال هاد الحلوه. بالنسبه للمقادير، عندي نص كيلو ديال الفرص اي ما يعادل 4 الكيسان ديال العنبه. عندي معلقه كبيره ديال النافع مطحون، معلقه كبيره ديال حبه حلاوه، معلقه صغيره ديال الخماره، معلقه كبيره ديال الزنجلان مطحون، معلقه ديال اللوز مطحون، ومعلقه ديال صغيره ديال القرفه، طبسه ديال الملح. عندي بيضه كامله، عندي 3 المعالق كبار ديال الزبده مذوباهم ومصفياهم، وعندي كاس ديال الماء باش غنجمع العجينه، وعندي الخل. تقريبا غنحتاج معلقه ديال الخل. ندوزو ان شاء الله باش نبداو في التحضير ديال هاد العجين ديالنا. غادي ندير الفورص في الطبسيل اللي غادي نعجن فيه. غادي نزيد عليه النواشف، غادي نخلطهم مزيان، ندمجوا مع بعضياتهم مزيان. دابا غادي نزيد بيضه، وغادي نزيد دوك 3 معالق ديال الزبده، وغادي نخلطهم حتى يندمج ليا الزبده مع البيض مع الطحين وباقي المكونات. عاد غنبدا نضيف الماء بشويه بشويه. دابا غنبدا نضيف الماء بشويه بشويه وانا كنجمع في العجين على حساب الفرص كيفاش داير. كاين الفرص اللي كيشرب، كاين الفرص اللي لا. انا الفرص شرب لي الماء، غادي نزيد واحد شويه. صافي غنجمع العجين. من بعد ما جمعت العجين غادي نزيد معلقه ديال الخل. صافي وغادي ندخل داك الخل في العجين ديالي، وما كندلكش، غير كنجمع صافي. من بعد ما جمعت العجينه كتولي بهذا القوام هذا، كتكون رطبه، ما قاصحه ما رطبه بزاف، يعني بين وبين. دابا غنغطيها بلاستيك غذائي ونخليها ترتاح واحد المده ديال 10 دقائق. من بعد ما ارتاحت ليا العجينه غادي نشكلها على شكل طولي، وغادي نجيب موس باش نقسمها. غادي نقسمها على شكل متساوي. من بعد ما كونت الكويرات ديالي جمعتهم، غادي نحتاج مايزينا. اللي ما توفرتلوش مايزينا يدير الفورس. وان شاء الله دابا غادي نبدا باش نطلق الكويرات ديالي. غادي نرش سطح العمل بمايزينا. غادي ناخذ جوج بجوج، غنبدا نطلق جوج بجوج. بهذه الطريقه كتسهل عليا دغيا كنطلق الكويرات. من بعد ما طلقت جميع الكويرات اللي عندي كنرشهم بمايزينا، ونحط وحده على وحده وانا كنرش حتى كنساليهم كاملين. كيكونوا بهذا الشكل هذا كيف ما شفتوا معايا، كتكون وحده على وحده ومرشوشه مزيان بمايزينا باش ما كيلصقوش ليا. ودابا غنطلقهم كاملين كما شفتوا، وحده على وحده وتا وحده ما لاصقه على الاخرى. دابا غادي نبدا نطيب فيهم. بعد ما سخنت المقله نديرها الطيب، غير تنشف ليا نقلبها وكنستمر بحال هكا.
كيف ما شفتوا انا طيبت كاع الكويرات اللي عندي. دابا ندوزو باش نلويهم ان شاء الله. غنحتاج معلقه ديال الفورص خلطتها مع الماء حتى تولي بهذا الشكل هذا. ودابا غادي نبدا نلويهم وندهن الاطراف بداك الفورص اللي درت مع الماء. صافي وكندهن الاطراف وكنسدها باش ما يتحلوش لينا ملي نكونوا تنقليو فيهم، وكنستمر فحال هكا حتى كنساليهم كاملين. من بعد ما كملتهم كاملين غندوز دابا باش نقطعهم. غادي نجيب مقص باش نبدا نقطع. كنحيد الاطراف كنقطعهم على هذا الشكل على الحجم اللي بغيتو. انا كنقطعهم هكا متوسط، اللي بغاها كبير اللي بغا صغير. من بعد ما قطعتهم ان شاء الله سخنت الزيت مزيان حتى سخنات ليا، وسخنت حتى العسل باش يتطلق مزيان يولي بهذا الشكل هذا. ضروري العسل خصو يسخن باش ما تشربش لينا هي بزاف العسل. صافي وان شاء الله. وغادي نبدا دابا نديرهم باش يتقلاو. ندير واحد الكميه كنديرها تقلا حتى كيولي الشكل ديالهم ذهبي وكنحيدهم. من بعد ما تقريبا ها هما راه تحمروا ليا، دابا غادي نحيدهم من الزيت ونخليهم حتى يتسقطروا مزيان من الزيت، عاد نطفيهم في العسل. كما شفتوا انا طفيتهم دابا في العسل، خليهم حتى يدخل لهم داك العسل مزيان. صافي وغنبدا نحيد فيهم. غنحيدهم من العسل وغنديرهم في ديك الشبيكه ونخلي العسل يتسقطر منهم مزيان، وكنستمر فحال هكا حتى كنتهي. من بعد ما ساليت القلي والطفيان في العسل، عندي الزنجلان محمره، درت واحد الطبقه وغادي ندردر عليها الزنجلان حتى كنكمل الكميه كامله. السنطير ديالنا وجدات. كنتمنى ان شاء الله تنال اعجابكم وتجربوها. وانا غادي ناخذ وحده وغادي نقطع نشوفوها كيفاش كتجي من الداخل. كنتمنى ان شاء الله تعجبكم وتجربوها. السلام عليكم.